في هذا الفيديو غنشوفو لي سيرفيس ADDS Active Directory Domain Service لي سيرفيس d'Active Directory دو دومين Active Directory. غنشوفو علاش تنحتاجو ان دومين. إلا مكانش عندنا ان دومين تيكون عندنا شي حاجة سميتها ان جروب دو ترافاي ولا ورك جروب، كل اورديناتور تيكون انديبوندون على الاخرين. المشكل تيكون فاش نبغي نبارطاجيو دي ريسورس، يعني عندنا دي دوسي بارطاجي ولا دي سيرفيس اللي بغينا لي زوتيليزاتور من دوطخ اورديناتور ياكسيديو ليهم، خاصنا نكرييو دي كونت في شاك اورديناتور اللي فيه لي ريسورس، فيه لي زوتيليزاتور بلو ميم نون و لو ميم مود باس اللي كاينين في لي زوطخ اورديناتور، باش ماشي اشاك فوا يعطيهم يدخلو سميو مود باس لا ريسورس. هاد القضية هادي خدامة إلا كان عندنا عدد ليميتي ديال لي زورديناتور، مي إلا عندنا عدد كبير تجي لادمينستراسيون ديالهم صعيبة، لأنه إلا بدلتي المود باس لواحد لوتيليزاتور خاص تدور قاع لي زورديناتور اللي فيهم هداك لوتيليزاتور وتبدل المود باس. وفي حالة إلا تسوبريما واحد لوتيليزاتور من الريزو خاصنا ندورو قاع على البيسي ونسوبريميه، ولا بغينا اوتوريزي واحد لوتيليزاتور خاصنا شاك ريسورس اوتوريزي داك لوتيليزاتور. هاد السوليسيون خدامة إلا كان عدد قليل ديال لي زورديناتور سا مارش بيان، مي إلا كان عندنا بزاف ديال لي بيسي تولي لادمينستراسيون صعيبة بزاف. الحل هو أن هادوك لي زوتيليزاتور بلاص ما نكريوهم في شاك اورديناتور نسونطراليزوهم، يعني نكريوهم في واحد ان سيرفور اللي غادي يكون فيه هادوك لي زوتيليزاتور، تيليشونجينا المود باس نشونجوهم غير في داك السيرفور، و سا افيكت كاع لي ريسورس اللي غادي يخدم بهم داك لوتيليزاتور، اللي غنسونطراليزيو ليدونتيتي ديال لوتيليزاتور و دي زورديناتور نديرهم فشي حاجة سونطراليزي. في الحالة ديال اكتيف ديريكتوري غادي يكون سو فورم دان دومين، يعني كاع لي زوتيليزاتور و لي زورديناتور غنريبريزونطوهم و نسونطراليزيوهم في ان دومين. هادي الحالة فين نحتاجو ان دومين باش نسونطراليزيو لا جيستيون ديدونتيتي و زوتوريزاسيون اوثنتيفيكاسيون. شحال من حاجة لافونتاج ديال ان دومين مقارنة مع نخدمو بان جروب دو ترافاي. اشنو هو لاكتيف ديريكتوري؟ لاكتيف ديريكتوري واحد لاباز دوني اللي غادي نكون جمعنا فيها دي ريسورس، لي ريسورس ريزو لي تيكونو عندنا نستخدمو بهم بزاف، هما لي زوتيليزاتور، لي زورديناتور، لي جروب ديال لي زوتيليزاتور ولا لي غاد زورديناتور، لي زامبريمونط، لي دوسي بارطاجي، بزاف ديال لي ريسورس تيكونو عندنا في الريزو غادي نشدوهم و غادي نحطهم في واحد لاباز دوني سو فورم دوبجي لوجيك، يعني كل اوبجي تيغوبريزونطي واحد لا ريسورس كاينه عندنا فيزيكمون. يقدر تكون فيزيكمون، يقدر تكون ان ريسورس لوجيك اوسي. المهم لاكتيف ديريكتوري غادي يكون ان باز دوني كأي باز دوني نستوكو فيها هاد لي زوبجي هادا، والهدف انه هو نسمحو لي زوتيليزاتور لوكاليزيو لي سيرفيس، يلقاو لي سيرفيس و تجيري لي ريسورس فاسيلمون. يعني الا كنا بغينا نبارطاجيو دي دوسي ولا دي سيرفيس دي ريسورس بغينا الاكسيدي ديالهم ياكسيديهم لوتيليزاتور كتجي ساهلة، يكون داكشي سونطراليزي. aussi نسونطراليزيو و نستركتوريو و نورغانيزيو و نكونتروليو لي ريسورس ريزو، يعني غنقدر نورغانيزي دي ريسورس سو فورم هيرارشيك و نعطيهم دي زوتوريزاسيون، نعطيهم شحال من حاجة تسمح لي بها هاد لاكتيف ديريكتوري. لاكتيف ديريكتوري تتكون من دو تيب دو كومبوزون، كاين دي كومبوزون فيزيك و كاين دي كومبوزون لوجيك. دي كومبوزون فيزيك كاين المغازان دوني NTDS.dit هو واحد الفيشي، كونترولور الدومين هو واحد السيرفر اللي فيه باز دوني اكتيف ديريكتوري. الكادر جلوبال تيساعد باش نديرو لا ريشيرش باش يكون عندنا بليزيور دومين. كونترولور الدومين ليكتور سول من السمي ديالو باين انه غير اون ليكتور سول، ما يقدرش يموديفي لي زوبجي اللي كاينين في لاباز دوني.
لو كومبوزون لوجيك كاين عندنا لي بارتيسيون schéma domaine arborescence de domaine forêt site unité d'organisation غادي نشوفهم وحدة بوحدة. عندنا الماغازان دوني اشنو هو واحد الفيشي فاش غنستوكيو هاداك لا باز دوني اكتيف ديريكتوري، يعني تكون في شاك كونترولور دو دومين هاد الفيشي كاين، و لو ميم فيشي كاين في شاك كونترولور دو دومين في ان سول في شاك دومين. تكون عندنا الا كان عندنا بليزيور كونترولور دومين تكون هاد الفيشي عندهم لو ميم كونتوني عندهم كاملين. هاد الفيشي مكون بليزيور شي حاجة تسمى بارتيسيون، يعني مقسم بحال ان ديسك دور، با اكزاكتومون ديسك دور مي فيه دي بارتيسيون، كل بارتيسيون عندها واحد الدور. كاينه لا بارتيسيون سكيما هي اللي تعطينا لي ريغل ولا ديفينيسيون ديال لي زوبجي اللي نقدر نكريو، يعني شنو هما لي زوبجي اللي نقدر نكري، يوتيليزاتور اورديناتور جروب دومين براسو فوري براسها سيت الى اخره. هاد لي زوبجي الا ما كانوش اي اوبجي نقدر نكريو في الباز دوني خاص يكون مديفيني في الشيما كي غادي يكون، يعني شنو هو لوبجي وشنو هما لي زاتريبي ديالو. كاين عندنا لا بارتيسيون كونفيغوراسيون فيها ستركتور ديال لاكتيف ديال الفوري، يعني شنو هما لي دومين اللي في الفوري، شنو هما لي سيت اللي في الفوري، لي كونترولور دومين بور شاك دومين اكسيتيرا، يعني حوايج اللي عندهم علاقة بالفوري. كونفيغوراسيون دو فوري كاينة في بارتيسيون كونفيغوراسيون. تتجي لا بارتيسيون دومين اللي فيها لي زانفورماسيون سبيسيفيك لواحد الدومين سبيسيفيك، يعني لي زوتيليزاتور لي اورديناتور و لي جروب و لي زوبجي ديال هداك الدومين اكزاكتومون، ما تكون غير بهداك الدومين سبيسيفيك. و كاينه لا بارتيسيون ابليكاسيون، هادي مرات تكون مرات ما تكونش، وغالبا تنديروها للدي ان اس، يعني كاين لي زابليكاسيون بلاص ما يسجلو لي زانفورماسيون ديالهم بحال الدي ان اس، بلاص ما يسجل لي زونغوجيسترومون ديالو في ان فيشي غيستوكيهم في لاكتيف ديريكتوري. يعني لا بارتيسيون ابليكاسيون تخدمو بها دي زابليكاسيون اللي غيسجلو لي زانفورماسيون ديالهم في لاكتيف ديريكتوري. عندنا كونترولور دومين هو واحد السيرفر مانستالي فيه ويندوز سيرفر ومانستالي فيه لو رول ديال اكتيف ديريكتوري. اشنو تيكون فيه؟ تيكون فيه واحد الكوبي ديال لاباز دوني اكتيف ديريكتوري ntds.dit، تيكون فيه واحد دوس فوال اللي تيصلح لنا في لي جي بي او، و تيكون عندنا واحد السيرفيس ديال كيربيروس اللي تيصلح لنا باش نديرو لوطونتيفيكاسيون بالنسبه لي زوتيليزاتور. وكاين عندنا KDC اللي هو خدام مع كيربيروس، تيكون فيه السونتر دو ديستريبيسيون دو كلي، يعني فيه لونسومبل ديال لي لوغين و مود باس ديال الدومين. و بالنسبه لي كونترولور الدومين تيكونوا بحال اون جينيرال تيكون بحال سوف بور سيغتان تاش، يعني لي موديفيكاسيون يقدر يديرهم اي كونترولور الدومين، و لا دارت دي موديفيكاسيون تكون ان ريبليكاسيون، يعني غادي يكون بحال ان سينكرونيزاسيون ديال لي موديفيكاسيون اونتر لي كونترولور الدومين. طرات واحد الموديفيكاسيون في ان كونترولور الدومين تدوز لي زوطر كونترولور الدومين باش تولي عندنا لا ميم باز ADDS اكتيف ديريكتوري، يعني ما باز دوني نقدر نموديفي لي زوبجي في نابورت كي كونترولور دومين، داكشي اللي تبدل في كونترولور الدومين غيدوز لي زوطر كونترولور الدومين بلا ريبليكاسيون. عندنا لو كونترولور دومين او ليكتور سول، هو واحد لانستالاسيون سبيسيال ديال ADDS تيكون ليكتور سول، يعني داك الكونترولور الدومين ما تيقدرش يموديفي في لاباز اكتيف ديريكتوري، يعني هو غير تينقل تسجيل الريبليكاسيون من دوطخ كونترولور الدومين تتبقى اون ليكتور سول. وهذا نخدمو في البلاصه فاش تكون السيكوريتي ناقصه، السيكوريتي فيزيك ناقصه، ولا ما كاينش عندنا لاسيستونس انفورماتيك، يعني ما عندناش ليكيب انفورماتيك اللي غتجري لنا الكونترول الدومين في ديك البلاصه، تنديرو اون ليكتور سول فلوكا
إلا مشى كونترول الدومين تسرق فيزيكمون ولا تقاس فيزيكمون ميمشيولناش ميتموديفيولناش لي زانفورماسيون من هداك الكونترول الدومين. ان دومين براسو شنو هو واحد الروغروبمون لوجيك ديال لي زوبجي، الهدف منه هو السيكوريتي والجيستيون. الدومين هو الكونتكست دون لوكيل دي utilisateurs du groupe des ordinateurs sont créés، يعني هو باش نكريو les objets en général. Les objets, les objets principaux اللي تنكريوهم les utilisateurs ou les ordinateurs ou les groupes. كاين d'autres types d'objets mais غالبا تخدمو غير بثلاثة. كاين une limite de réplication، يعني إلا عندي 2 contrôleurs domaine و 3، يعني modification تتسمى طرات في لا بارتيسيون دومين دار لي ريبليكاسيون غير في نفس الدومين، يعني ما تمشيش لنوتخ دومين. و السونتر دادمينستراسيون تعني انه الا كان عندنا واحد ادمينستراتور في ان دومين ما يقدرش يجري ان نوتخ دومين، اما الا كان ادمينستراتور دونتربريز اللي هو كا اكسبسيونيل. ما الا كان ادمينستراتور ديال الدومين ان سامبل ادمينستراتور الدومين تيقدر يجري غير داك الدومين بوحدو، ما يقدرش يجري ان نوتخ دومين من غير الدومين ديالو. يعني الدومين هو واحد الروغروبمون باش نجمعو فيه لي زوبجي، فيه باش نكريو لي زوبجي ديال هداك الدومين، الريبليكاسيون و السونتر دادمينستراسيون. الشيما شنو هو الشيما اكتيف ديريكتوري؟ هو تيحدد لنا شنو هو التيب دوبجي و شنو هما لي زاتريبي دو شاك اوبجي. يعني هو تيكون بحال ان موديل ولا ان بلان بور كريي دي زوبجي. يعني شاك اوبجي اللي نقدر نكريو في اكتيف ديريكتوري خاص بالضرورة يكون في الشيما. الا ما كانش حاجة ما كايناش في الشيما ما نقدرش نكريوها. يعني tous les objets sont définis dans le schéma. L'annuaire crée des objets et stocke selon la définition d'objets dans le schéma. l'annuaire هي l'active directory باش ستوكي des objets خاص تستوكيهم selon داكشي محددة ليها الشيما، يعني ميمكنش تخرج على داك السياق ديال الشيما. والشيما تتكون لا ريبليكاسيون ديالها او نيفو د الفوري كاملة، يعني ماشي غير او نيفو الدومين، و تكون غير تكون في الفوري كاملة، يعني باش كاع لي كونترولور الدومين ديال الفوري عندهم لو ميم شيما. وعندنا الموديفيكاسيون الشيما ما تنديروها الا سوف نيسيسير، و خاص ما دارش الا كان السيد اللي غيديرها عارف واش يدير، لان يدير سي فوس موديفيكاسيون يقدر دير دي كونسيكونس غراف في الفوري. و الشيما تتكون من لي كلاس اللي هما لي تيب دوبجي اللي نقدر نكريو بحال اوتيليزاتور، اورديناتور، جروب، سيتس، دومين، فوري، اي حاجه، اي اوبجي. وكاين عندنا شي حاجه سميتها اتريبي، هما لي شون لي فاريابل اللي كاين عندنا في ديك لي كلاس. و لي اتريبي ان اتريبي يقدر يكون مخدم في بليزيور كلاس، يعني تنكونو لي زاتريبي تنحددهم في جهة و لي كلاس في جهة، و ان اتريبي يقدر يكون في بليزيور ان و بليزيور كلاس. و لي كلاس كاين بيناتهم لا نوسيون ديريتاج. الناس لي ديجا قارين عندهم دي نوسيون دو بروغراماسيون اورينتون اوبجي مطبقة هنا، لأن كلاس تيغيتي من كلاس، و لي زاتريبي تيكونو في بليزيور كلاس، يعني تنديفينيو لاتريبي مرة واحدة و تنخدموه بليزيور فوا في لي كلاس. عندنا اربوريسونس او الفوري. اربوريسونس شنو هما؟ واحد المجموعة لي دومين عندهم واحد البارتي كومون، يعني عندهم واحد لا راسين ديال لاربوريسونس كومون، بحال عندنا اوف بي بي تي بايما و عندنا كازا بوان اوف بي بي تي بايما. تشاركو في اوف بي بي تي بايما، يعني هادو تيكونونا ان اربوريسونس. و كاين عندنا تكوين بايما و غابة بوان تكوين بايما، هادو تيكونا ان اربوريسونس. الفوري هو واحد المجموعة ديال لي زاربوريسونس بحال تكوين بايما مع اوف بي بايما تيعطيونا ان فوري، يعني مجموعة ديال لي زاربوريسونس هي ان فوري. ان فوري هي لا ليميت دي سيكوريتي، يعني نقدر نعطيو فيها لي زوتوريزاسيون في حدود لا فوري. باش نعطيو لي زوتوريزاسيون باغ ديفو
نقدر نعطيو غير لي زوتوريزاسيون سولمون في الفوغي، صوف إلا درنا دو دومين ابروفي الدرا اخرى ثاني هاديك، يعني بار ديفو، بار ديفو يعني راه كنبدلا كومبورتمون، نقدر يوتيليزاتور اكسترن معندوش الحق ياكسيديو لو ريسورس لي كاين عندها في الفوغي. هادي في الفوغي انه limite de réplication de la partition de configuration au schéma. يعني la partition de configuration au schéma تكون عندنا la même في كاع لي contrôleur domaine اللي كاين عندنا في الفوغي. وعندنا هي ثاني limite de réplication du catalogue global. غنشوفو catalogue global شنو هو. le même catalogue global عندنا في كاع الفوغي، يعني le même contenu تيكون فيهم كاملين. وعندنا tous les domaines في الفوغي approuve automatiquement les uns les autres، يعني كاع لي دومين اللي في الفوغي شي تيثيق فيه، يعني ما utilisateur من دومين يقدر اكسيدي لغوسورس دومين اخر في الميم فوغي، ما كاين حتى مشكله. كاين عندنا واحد الخاصيه ديال الفوغي، هو الدومين الاول في الفوغي تتسمى له دومين غاسين. الدومين غاسين عنده واحد خاصيه مقارنه مع الدومين الاخرين انه كاين فيه دي زوبجي ما كاينش في لي دومين الاخرين. لي زوبجي اللي كاينين هما الادمينستراتور دونتربريز، هادو لي زادمينستراتور دونتربريز كاين غير في الدومين غاسين، هما لي زادمينستراتور اللي يقدروا يجيروا الفوغي كامل، يعني هما راه ادمينستراتور في شاك دومين. وعندنا لي زادمينستراتور الشيما كاين غير في الدومين غاسين، وكاين انا الميتر دو الشيما اللي هو الكونترول دومين اللي يقدر يموديفي الشيما، ولي ميتر داتريبيسيون دو نو دومين ولا نايمين ماستر هو اللي تيقدر ياجوتي ولا يسوبريمي دي دومين من الفوغي. عندنا لو كاتالوج جلوبال، الدور ديالو هو لا ريشيرش، هو تيكون عندنا خاصية ديالو انه شفنا الفيشي ان تي دي اس تتكون من 4 دي بارتيسيون في ان كاتالوج جلوبال. عندنا في كل دومين كاين في الفوغي تزاد ان بارتيسيون هداك الدومين، يعني دير عندي دو دومين دومين ا و دومين بي. فهاداك الكاتالوج جلوبال غادي نلقاو لي بارتيسيون اللي كاينين في كونترول الدومين العادي، الشيما و كونفيغوراسيون والدومين ديالو نقولو هو كاين في الدومين ا زائد الدومين بي، يعني غتزادنا واحد لابارتي اخرى ديال الدومين بي عاد ابليكاسيون. وين شنو كاين في خاصية اخرى، هو انه الدومين ديالو تيكون عندو لي زوبجي و لي زاتريبي ديالهم كاملين، و لي زوتر دومين تيكونو لي زوبجي كاملين مي لي زاتريبي ماشي كاملين، يعني تيكونو غير لي زاتريبي اللي خدامين في لا ريشيرش. مثلا utilisateur تيكون ما عندنا ما نديرو بالمود باس ديالو ولا لوغ ديال الكونيكسيون ديالو ولا لي زاتريبي اللي ما خدامينش في لا ريشيرش. هو الهدف منه اكسيليري ريشيرش دوبجي انتر دومين، يعني بين لو دومين. عندنا لي سيتس، شنو اللي صالحين لي سيت، هو لا ريبريزونطاسيون فيزيك ديال لي زومبلاسمون ديال لي زورديناتور و لي كونترولور دومين اللي عندنا في لاكتيف ديريكتوري. وباش نحددو لي سيت نحددوهم بالاي بي، يعني كوليكسيون دوتيليزاتور دو جروب دورديناتور تيل كون سون ديفيني ا لور امبلاسمون فيزيك. باش نحددو لومبلاسمون فيزيك الاي بي، الهدف من السيت هو نجيريو لو ترافيك دو ريبليكاسيون اونتر لي سيت. غالبا تكون لي ليزون لان وان، تيكونو ليزون وان الخاصية ديالهم انه تيكونو في مقارنة مع اللان فابل، يعني ما تكونش غابيد. ولا ريبليكاسيون اذا كانت لا ريبليكاسيون اونتر كونترولور دومين بين لي سيتس، يعني غتقد لنا الترافيك، نقدر نكون نجيريو ونبلانيفيو، نقدر نقولو امتى غدار بلانيفيكاسيون امتى ما دارش. الهدف هو نجيريو الترافيك. الهدف الثاني هو اللوكاليزاسيون سيرفيس دي سيرفيس من لوتيليزاتور. اليوتيليزاتور من احسن انه يتكونيكتا لان كونترولور الدومين قريب ليه في نفس السيت على انه يمشي يتكونيكتا من ان نوتر كونترولور الدومين بعيد عليه. وكاين عندنا الخاصية الثالثة هي الجي بي او، انه يقدر ليو الجي بي او السيت، والسيت هو الصومي ديال
لي غش ديال الجي بي يو في لاكتيف ديريكتوري.